اهلا ومرحبا بكم معايا في وصفة اليوم خبز الفينو. الوصفة اللي كنت متحمسة انني نجربها. هو صحيح كاين بزاف ديال انواع الخبز، ولكن هذا بصراحة عجبني بزاف لانه كيصلح لجميع انواع السندويتشات. كيف ما يمكن لكم يعني تاخدوه مدهون بشكلاط او لا فرماج اللي تبغيو. المكونات اللي غادي نشاركها معكم اليوم عطاتني نتيجة فحال الخبز الجاهز، او لا يمكن نقدر نقول احسن منه. مكوناته بسيطة بزاف وما فيهش البيض، يعني بالنسبة للناس اللي ما تبغيش ريحة البيض في المخبوزات بصفة عامة. القوام والوزن ديالو كيجي خفيف بزاف وما مدقسش من الداخل. جربوا هاد الوصفة، متأكدة غادي يعجبكم، يعني طعم الخبز وريحته زوينة. يلا نشوف المكونات وطريقة التحضير. الكمية اللي غادي ندير اليوم ما كبيرش بزاف، غادي نعطيكم مقادير 8 ديال القطع تقريبا. اول حاجة غادي نحتاج دقيق. انا هنا مستعمله دقيق متعدد الاستعمالات العادي. غادي نحتاج منه 2.5 كيسان، يعني 300 غرام. غادي نحتاج كذلك كاس ديال الحليب اللي هي 200 مليلتر، ومن الاحسن يكون شويه دافي، يعني ماشي سخون بزاف. عندي هنا كذلك معلقه كبيره ديال السكر، سكر حبيبات 10 غرام، ومعلقه كبيره ديال الخميره الجافه 12 غرام. واخر حاجه عندي الزبده اللي غادي نحتاج منها 2 معالق كبار 35 غرام، واللي غالبا يعني ما كيستعملوهاش في خبز الفينو ديال برا، لانهم كيحاولوا يخليوه اقتصادي شويه فكيعوضوا الزبده بالزيت. زدت على الدقيق رشه ديال الملح تقريبا نص معلقه صغيره. غادي نزيد على الحليب الخميره والسكر اللي عندي. فبالنسبه اللي بغي يزيد السكر حتى 2 معالق فممكن طبعا، لكن انا ما كيعجبنيش الخبز حلو فكنزيد السكر غير باش يجينا الخبز محمر وطري. غادي نخلط الخميره والسكر باش يذوبوا في الحليب ونتسنى عليهم حتى نتاكد ان الخميره واجده، يعني كنخليها على جنب شويه. غادي نلقاها دارت رغوه على الوجه، وبهكا نعرف صافي راها واجده باش نضيفها على الدقيق. غادي نجمع المكونات كلها مع بعض، دقيق مع الملح الحليب والزبده، نخليهم يتعجنوا مزيان حتى يولي القوام ديالهم ناعم. ممكن نعجنوها باليد عادي، غير هو نتاكدوا اننا عجناها مزيان، يعني تقريبا من 8 حتى 10 ديال الدقائق وتولي العجينه ملسه. وهذا ضروري لنجاح خبز الفينو، فانه يتعجن مزيان باش يتكون فيه الجلوتين وتجينا العجينه زوينه وما تقطعش. قوام العجينه خاصو يكون فحال هكا بعد ما تعجن، يعني كتجمع وما تبقاش كتلصق، وفي نفس الوقت مازال طريه. فكل ما كانت العجينه طريه كل ما جانا الخبز طري في الاخير. الطريقه اللي تبعت اليوم طريقه سهله وسريعه، لان هنا العجينه ما كتحتاج تخمر 2 مرات. غادي نقطع العجينه ديالي مباشره لقطع متساويه، يعني نجيبها غير بالشوفه، واللي يبغي يستعمل الميزان فغادي يكون احسن طبعا. وناخذ كل قطعه من العجينه بعد ما قسمتها، غادي نشكلها بايديا الكره، تكون مشدوده وملسه على هذا الشكل. رشيت سطح العمل بشويه ديال الدقيق، حطيت فيه الكرات، نغطيهم باش ما ينشفوش وباش ترطب العجينه شويه وتجيني سهله ملي نجي نطلقها بالدلاك. غادي نبدا نشكل الخبز ديالي مباشره. ناخذ اول كره حطيتها، نبدا نطلقها بالدلاك هنا بلا ما نرش لا دقيق ولا حتى حاجه، فالعجينه هنا ما كتلصقش. الا صعبت عليكم وانتم كتبسطوها تقدروا ترشوا شويه ديال الدقيق، غير ما تكتروش. غادي نقول لكم علاش كنبسطها، يعني حتى كيولي شكلها بيضاوي اولا مستطيل، بحال هذا الشكل كما كتشوفوا. من بعد غادي نبدا نلفها من الجهه الطويله. غادي نلفها وانا كنضغط مزيان، خصوصا اول لفه. فهنا الا ما كنتوش مستعملين الدقيق بزاف غادي تلصق لكم اللفه الاولى دغيا ملي تضغطوا عليها. داكشي علاش قلت لكم حاولوا ما تكثروش الدقيق بزاف، وبهكا ما غاديش يكون في الخبز يعني فراغات الوسط. ومن بعد غادي نسد مزيان هذا الخط، يعني بهذه الطريقه كنضغط عليه بصباعي من الجناب حتى هما، باش ملي تكون العجينه كتخمر اولا في الفران ما كتحلش.
غادي نبرمها شويه، يعني لفه ولا جوج حتى يولي شكلها مقاد. هو كيبان حجم الخبز صغير بزاف، ولكن مازال غادي يخمر ويتضاعف الحجم ديالو. من بعد ما كملت الكميه كلها حطيتهم في الصينيه ديال الفران متباعدين على بعض. نغطيهم ونخليهم يخمروا لمده ساعه او لا على حسب الجو عندكم. ملي تضاعف الحجم ديالهم صافي غادي نعرف باللي راهم واجدين باش يدخلوا الفران. من بعد ما يخمر لي الخبز كندهنو ببيضه مطربه مع شويه ديال الحليب، ندخلو الفران بسخن على درجه حراره 180 درجه، ونحطو في الرف اللي لتحت في النص، يعني ننزلهم لتحت شويه باش ما يتحرقش الوجه ديال الخبز ويجي لونه محمر بشكل متساوي. نخليهم لمده 10 حتى 15 دقيقه حتى يتحمروا من الفوق ومن التحت. نخرجو من الفران، وفحال اي نوع ديال الخبز تسناو عليه يبرد شويه ومن بعد تقدروا تاكلوه بالصحه والراحه. شوفوا شكلهم شحال زوين، ومن الداخل ما مدقسينش وما مضغوطينش، يعني خبز الفينو الصحيح هو اللي تحسوا به خفيف، والفراغات اللي فيه الداخل تيكون شكلها منظم. يداروا منه سندويتشات بالفرماج وسندويتشات الفطور كيجيو لذاذ، بالاخص ملي تيكونوا باقي فريش كيجي الطعم ديالو زوين بزاف في كل استعمال. بالنسبه لشكل خبز الفينو تقدروا ديروه طوال او قصر، يعني كيف ما تبغيو على حسب معاش تبغيو تقدموه او لا كيفاش تبغيو تاكلوه. بصحه والراحه مسبقا. نشوفكم تاني في فيديو قريب ان شاء الله، وباي باي.